الراجل ده يعلم الأطفال ازاي يرسموا الفيل من حرفين اتنين بس، من حرف الاس وحرف الاتش. انت متخيل من حرفين هتعرف ترسم فيل بطريقة سهلة وبسيطة جدا؟ كل اللي عليك يا حبيب قلبي انا عاوزك تجيب ورقة وقلم وتعمل نفس الخطوات اللي الراجل ده بيعملها. زي ما انت شايف بعد ما رسم الاس والاتش بدأ يرسم الفيل بالطريقة اللي انت شايفها دي. كمل معايا الفيديو لحد النهاية، وانا عاوزك تخش تقيم الراجل ده كم من 10 في التعليقات، ووريني رسمتك بعد ما تخلصها انت راخر، وصورها لي وابعتها لي في التعليقات وانا اخش اشوفها واشوف مين احسن واحد رسمها بالظبط. يلا كله يشارك ومستني.